حبايبنا، بحييكم مطبخ المتواضع بكندا. I greet you from my modest kitchen in Canada. رجعت لكم من جديد بوصفة طيبة ولذيذة، وهي كيك البسكوت البارد. قبل ما ننتقل للمكونات، بتمنى تحطوا لي لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس وتشاركوا الفيديو مع أصحابكم. وهلأ بننتقل للمكونات. مكونات حشوة البسكوت: عنا كوبين حليب بارد، نص كوب سكر، معلقتين كاكاو بودرة، نص معلقة فانيليا، ومعلقة نشا كبيرة، ومعلقة ونص طحين. نكت المكونات كلياتها فوق بعضها. بنحرك على البارد، نخلطهم كثير منيح. هلا حطيناها على الغاز، بنضل نحركها حتى تتماسك معنا ويتقل الخليط. بتضلوا تحركوا حتى يصير بهالشكل هاد. هيك بكون الخليط جاهز، وهلا بنخليه حتى يبرد بعدين نشتغل فيه. هلا حبايبي، حشوة البسكوت صارت جاهزة عنا، بردت. عندي علبتين بسكوت سادة، وعندي حليب مشان غمس فيه البسكوت. هلا بنغمس البسكوت بالحليب. بنحط عليها معلقة حشوة. بنغمس طبقة تانية من البسكوت. بنحطها فوق الحشوة. كمان بنحط على البسكوتة معلقة حشوة. بالشكل هاد. فينا نعملها بهاي الطريقة، فينا نعملها كل واحدة لحالها، نعملهم واحدة واحدة ونصفهم. هجيب فنجان أنا ثبت قطع البسكوت عليه. هلا حبايبي، صار عندي بهالشكل هاد. حطه بالبراد، خليه يبرد شوي. كون حضرت الكريمة. لتحضير الكريمة عنا ظرف بودرة كريمة، بستخدم انا هاي النوعية، فيكن انتو تستخدموا اي نوعية متوفرة عندكم. معلقة كاكاو بودرة، ربع كوب حليب بارد، لازم يكون الحليب كتير بارد. حط الكريمة. كاكاو، حليب، حركهم شوي قبل ما نخفقهم. هلا بنخفقهم بالخفاق الكهربائية، اول شي على البطيء وبعدين بنسرع. بنضل نخفق لحتى تجمد عنا هالشكل هاد. هيك صارت عنا الكريمة جاهزة. هلا حبايبي، انا حغلف الكيك بالكريمة اللي سويتها. هلا حبايبي، انا غلفته هيك على السريع، ما ضروري تكون التغليف كتير ظابط لانه كله هلا ما حيبين، رح نزين فوق. زينة حسب الرغبة. انا عندي شوكولا مبروشة، رح زين الداير بالاول.
هيك حبايبي أنا خلصت كل الأطراف. هلأ رح كمل تزيين. هلأ حبايبي رح أعمل الأطراف من تحت. هيك حبايبي صار قالب الكيك جاهز. سوينا أحلى قالب كيك بالبسكوت. بتمنى إنكم تجربوا هالوصفة، كتير طيبة ولذيذة والمنظر بشهي. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتحطوا لنا لايك وتفعلوا زر الجرس حتى يصلكم أي وصفة جديدة بنزلها، وتتابعونا على الفيسبوك وعلى الانستغرام، ولا تنسوا تشاركوا الفيديو بين أصحابكم حتى تعم الفائدة. إذا في أي استفسار اكتبولي بالتعليقات، ويعطيكم ألف عافية.